خوتي السلام عليكم، toujours مرحبا بكم في اثاث ثقة. خوتي خواتاتي، راح عندكم مفاجاة اليوم. هذه ال chambre مخدومة بال bois rouge، فيها 3 portes، فيها 2 متر 40، سميناها روزا. هذه هي الورده خوتي، هذا موديل جديد فيه 3 portes. نوريكم الطبق الاول منها خوتي، فيها 3 les étagères، فيها 4 طبقات. la finition خوتي ما نحكي لكمش، حاجة من النوع الرفيع. عندك la garde-robe تاعها هاي ليك ثاني حاجة propre ومن نوع رفيع خوتي. ودرنا la côté تاعها فيه 60 على جال les costumes طايره هنا باش ما يتكرفش. هذه هي ال chambre روزا خوتي. نروحو نعاودو نولو لل banc تاعها. ال banc تاعها مخدوم بال antitache، حاجة شابه. في ال grand dossier درنا le motif على حسب la garde-robe، les tables de nuit وال coiffeuse. ال banc تاعو يبدا من table de nuit ل table de nuit فيه 2 متر 60، antitache les 4 côtés، يخرج كاع antitache. هاي ليك بال marron، حاجة بزاف شابه. la coiffeuse نزيدو نروحو ل table de nuit تاعها. هامليك درنا لها tiroir glissière en même temps مخدوم بال LED و la finition هاي خوتي. وكي نقول لكم la finition خوتي، انا ماذا بيا تجوا عندنا المحل باش تشوفوا بعينيكم. هنايا نعطيكم la garantie، ثقة بمعنى كلمة. نعاود نقولوا la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها هاي ليك style L، درنا لها 3 tiroirs، 2 tiroirs صغار، وعندك tiroir كبير هنايا، design واحد خوتي. ونزيدو نعاودو نقولو لكم هنايا هذه ال chambre درنا لها sommier coffré، زدنا لها matelas D30، زوج مخايد مسند وبوف تاع الريش. وخوتي ونزيدوكم اثاث ثقة زادت لكم cadeau الشورى. هذه الشورى cadeau من عند اثاث ثقة. اثاث ثقة راهي في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. ونزيدو نقول لكم خوتي نخدمو 48 ولاية، les transports تاعنا دايرين تيبازا وضواحيها مجانا. والسعر تاعها خوتي هذه ال chambre كاملة مكموله بالشورى تاعها درنا لها 14800. وان شاء الله جميع الجزائريين اللي يدخل عندنا يفرح ان شاء الله. ومرحبا بكم في اثاث ثقة. سلام.